الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. بعد أن بينا المراد من المعنى الحرفي على رأي الآخوند الخراساني قدس سره، وهو أن الحروف موضوعة كالأسماء لمعان كلية، فالوضع فيها عام والموضوع له عام والمستعمل فيه عام. أما كيفية اللحاظ في نفسه أو في غيره فهذه من خصائص وكيفيات وأنحاء الاستعمال، وليست دخيلة لا في المعنى الموضوع له ولا المعنى المستعمل فيه، أو بعبارة أخرى هي من شرائط الاستعمال لا من جزئيات الموضوع له أو المستعمل فيه. هذا ما بيناه سابقا. ثم المصنف قدس سره يتعرض إلى ملحقين بالمعاني الحرفية. الملحق الأول، ما هو الفرق بين الجملة الخبرية والجملة الإنشائية؟ والملحق الثاني، ما هي نوعية الوضع في الأسماء الملحقة بالحروف كأسماء الإشارة والضمائر وغيرها. أما الملحق الأول وهو في الجملة الخبرية والجملة الإنشائية، فنقول مما قلناه في التفرقة بين المعنى الاسمي والمعنى الحرفي يظهر لك الفرق بين الجملة الخبرية والجملة الإنشائية، أي إن كلتا الجملتين موضوعة لنفس المعنى، فلا اختلاف بينهما في ذات المعنى الموضوع له اللافظ ولا في المستعمل فيه، وإنما الفرق بينهما كامل في نحو الاستعمال وكيفية الاستعمال. توضيح ذلك: الجمل على 3 أنواع. النوع الأول الجملة الخبرية دائما 100%، يعني متمحضة في الخبرية ولا تستعمل في الإنشاء إطلاقا، كما في جاء زيد، رأيت زيدا، هذه كلها جمل متمحضة في الخبرية ولا يمكن أن تكون شنو؟ إنشائية. النوع الثاني الجمل المتمحضة في الإنشائية التي لا يمكن أن تكون جملة خبرية، كما في أقيموا الصلاة، فعل الأمر جملة متمحضة في الإنشاء ولا يمكن أن تكون في الإخبار. الثالث، النوع الثالث الجمل المشتركة التي تستعمل في الإنشاء تارة وفي الإخبار تارة أخرى،
كما في صيغ العقود والإيقاعات. كما في بعت تارة تكون جملة خبرية، كما لو قصد بها الإخبار عن بيع سابق، بعت كتابي أمس. ويمكن أن تكون شنو؟ إنشائية، كما لو أراد إنشاء البيع الآن، بعت كتابي بدينار الآن. فبعت تارة تكون خبرية وتارة تكون إنشائية. فهل يا ترى جملة بعت موضوعة لمعنيين، أحدهما إخباري والآخر إنشائي، أم لا هي موضوعة لمعنى واحد؟ وإذا كانت موضوعة لمعنى واحد فكيف تكون إنشائية تارة وإخبارية تارة أخرى؟ يقول المصنف قدس سره: بعت الإنشائية أو الخبرية المعنى الموضوع له فيهما واحد، وهو نسبة المادة إلى الفاعل. المادة هي البيع والفاعل هو البائع. فجملة بعت سواء كانت خبرية أو كانت شنو؟ إنشائية، فهي معناها الذي وضعت له ما هو نسبة المادة إلى الفاعل. زين، إذا كانت هكذا فمن أين يأتي الخلاف والاختلاف؟ الجواب: ذلك المعنى الموضوع له والمستعمل فيه، وهو نسبة المادة إلى الفاعل، قد يلحظ بداعيين وغرضين من قبل المستعمل. فتارة يأتي المستعمل بجملة بعت وغرضه وهدفه هو الإخبار والحكاية عما وقع ومضى، عن أمر واقع، فتكون الجملة حينئذ خبرية. كأن الواضع قال: وضعت جملة بعت للدلالة على نسبة المادة إلى الفاعل، فيما لو قصد منها المستعمل شنو؟ الإخبار عما وقع. هذه خصوصية الإخبار عما وقع من أين جاءت؟ من غرض المستعمل، وليست دخيلة في المعنى الموضوع له ولا المستعمل فيه. هذه تارة. وتارة أخرى يأتي المستعمل بجملة بعت وقصده وغرضه إيجاد النسبة بين المادة والفاعل، إيجاد وليس الإخبار والحكاية. فكأن الواضع قال: وضعت بعت الإنشائية لنسبة المادة إلى الفاعل، فيما لو كان غرض المستعمل هو الإنشاء والإيجاد. ومن هنا نفهم أن المعنى الذي وضعت له والذي استعملت فيه بعت الخبرية وبعت الإنشائية هو واحد ومتحد، وهو نسبة المادة إلى الفاعل.
ولكن غرض المستعمل يختلف. فإن كان غرضه الإخبار والحكاية صارت الجملة خبرية، وإن كان غرضه الإيجاد والإنشاء صارت الجملة إنشائية. وقصد الإنشاء والإخبار ليس دخيلا في المعنى الموضوع له ولا المستعمل فيه، كما أن اللحاظ الآلي واللحاظ الاستقلالي في الأسماء والحروف ليس دخيلا في المعنى الموضوع له ولا في المستعمل فيه، فكذلك هنا قصد الإخبار وقصد الإنشاء ليس دخيلا في المعنى الموضوع له ولا المستعمل فيه. واضح هذا إن شاء الله. ولذلك نفس الإشكال السابق هم قد يرد هنا، أنه إذن يمكن أن، طبعا هو اللفظ واحد لكن يمكن أن يغير المتكلم قصده، فغرضه الإخبار ويستعمل بعث الإنشائية، أو غرضه الإنشاء ويستعمل بعث الخبرية، إذا كان كل المعنى واحد. الجواب طبعا هم نفس الجواب، أنه هنا فيه مخالفة لشرط الواضع. يقول الواضع: أنا وضعت جملة بعث الخبرية فيما لو قصد المستعمل الإخبار والحكاية، ووضعت بعث الإنشائية للنسبة بين المادة والفاعل فيما لو قصد المستعمل الإيجاد والإنشاء. إذن الاختلاف في غرض المستعمل، الاختلاف في كيفية الاستعمال، في نحو الاستعمال، في طور الاستعمال، لا في الموضوع له ولا المستعمل فيه. هذا واضح إن شاء الله. قال نقول عليه الموضوع له. قلنا هناك ملحقان، الملحق الأول ثم لا يبعد. طبعا الشيخ كأنه ليس جازما في المسألة، لذلك عبر بكلمة لا يبعد، أي يكون الاختلاف في الخبر والإنشاء أيضا كذلك. يعني شنو كذلك؟ كالاختلاف بين الأسماء والحروف، أنه لا اختلاف في الوضع ولا الموضوع له ولا المستعمل فيه، وإنما الاختلاف في كيفية الاستعمال. زين. فيكون الخبر، جملة بعث الخبرية، فيكون الخبر موضوعا لمعناه، اللي هو شنو معناه؟ نسبة المادة إلى الفاعل، ليستعمل، أي ليستعمل يعني لبيان الغرض. الآن انتقلنا إلى بيان غرض المستعمل. ليستعمل يعني فيما إذا كان غرض المستعمل يستعمل في حكاية ثبوت معناه، معنى من؟ معنى الخبر، معنى الخبر وهو ثبوت المادة للفاعل. حكاية ثبوت يعني شنو ثبوت؟ يعني ما وقع، فيكون إخبار في حكاية ثبوت معنى الخبر وهو تحقق البيع خارجا، طبعا في موطنه. يعني شنو في موطنه؟ يعني الحكاية عن ثبوت ونسبة المادة إلى الفاعل وثبوتها ووقوعها في موطنها، سواء كان الموطن هو الخارج كما في بعثه. الآن احنا في كلمة بعثه وقوع النسبة أين يكون؟ في الخارج، فلذلك يقول في موطنه إذا كان الموطن هو الخارج، أو نسبة المادة إلى الفاعل في موطنه إذا كان الموطن هو الذهن، كما لو قلت تأملت، فكرت، تخيلت. هاي نسبة شنو؟ نسبة المادة إلى الفاعل، لكن وين موطنها؟ موطنها في الذهن. أو كان موطنها الماضي كما في بعت يوم أمس، أو موطنها المستقبل كما شنو؟ سأبيع كتابي بعد يومين. كلها جمل إخبارية
وإن اختلف موطنها. المهم فيها شنو؟ المهم أنها تستعمل في حكاية ثبوت، يعني في حكاية وقوع معناها. هاي في الجملة الخبرية. والإنشاء يعني ويكون الإنشاء أيضا موضوعا. علما موضوعا لنفس المعنى، وهو نسبة المادة إلى الفاعل، لكن ما هو الغرض؟ ليستعمل في قصد تحققه وثبوته، تحقق المعنى وهو النسبة بين المادة والفاعل. طبعا ليستعمل نائب الفاعل هو الإنشاء، ليستعمل الإنشاء وهو جملة بعث الإنشائية في قصد تحققه، تحقق من؟ تحقق المعنى وهو نسبة الفاعل، نسبة المادة إلى الفاعل، وثبوته. مو له حكاية عن الثبوت، وإنما قصد الثبوت يعني إرادة الثبوت، هذا يكون من في الإنشاء. فالفرق بين الخبر والإنشاء أين يكون؟ في قصد الاستعمال، في غرض المستعمل. هو الحكاية عن الثبوت أم لا هو قصد التحقق؟ فإن كان الحكاية عن الثبوت فالجملة خبرية، وإن كان قصد التحقق فالجملة إنشائية. يقول وإن اتفقا في من؟ في المعنى الذي وضع له وفي المعنى الذي استعمل فيه، يعني لا فرق فيهما في الوضع، فالوضع عام، ولا الموضوع له فالموضوع له عام، ولا المستعمل فيه فإنه عام، وإنما الاختلاف في كيفية الاستعمال وغرض المستعمل وشرط الواضع، وما شئت فعبر. فتأمل ذكروا فيه وجوها عديدة. الوجه الأول إن غرض المستعمل وقصده للحكاية والإخبار أو قصده للإيجاد والإنشاء، هذه أمور تتعلق بإرادة المستعمل، أي بالمدلول التصديقي، ولا علاقة لها بالمدلول التصوري. أصلا لا يمكن أن تكون دخيلة في الموضوع له. فلماذا تقول يا شيخنا لا يبعد؟ لابد أن تجزم بالمسألة. شنو كلمة لا يبعد؟ كأنه يريد أن يقول لابد الشيخ أن يجزم، لا أنه يجعل المسألة مرددة لا يبعد. هذا الوجه الأول الذي قالوه لكلمة فتأمل. الوجه الثاني أن هذه النظرية من قبل الآخوند في كون الجملة الخبرية والإنشائية متحدتين في المعنى الموضوع له اللفظ وفي المعنى المستعمل فيه، وتختلفان في كيفية الاستعمال. هذه النظرية إن صحت فإنما تصح في الجملتين الخبرية والإنشائية المتحدتين لفظا، كبعت الخبرية والإنشائية. أما لو اختلفتا لفظا
في مثلا قام وقم، صلى وصلي، فلا شك ولا شبهة في أن الاختلاف يكون في المعنى الموضوع له اللفظ، إنه باختلاف اللفظ يتعدد الواضع، فكيف يكون المعنى واحدا؟ إذن هذا الكلام إن صح من قبل الآخرون إنما يصح وين؟ في الجملة المشتركة والمتحدة لفظا. أما إذا كانت الجملة الخبرية بلفظ الماضي يعني متمحضة في الخبر، والجملة الإنشائية متمحضة في الإنشاء كفعل الأمر، مثلا أقام الصلاة يوم أمس وأقم الصلاة، أقام وأقم لا شك ولا شبهة في أن الموضوع له هذا اللفظ يختلف، لا أن الاختلاف في كيفية الاستعمال. ثالثا الوجه الثالث للتأمل ما ذكره المسكيني في حاشيته، قال لا بد أن نضيف كلمة مقام، يعني في قول الآخر إذا ترجع العبارة الآخر يقول فيكون الخبر موضوعا ليستعمل في حكاية ثبوت. المسكين يقول لا، هاي عبارة تسامحية، لابد أن نضيف كلمة مقام الحكاية حتى يكون يتعلق بالاستعمال. كيف تصير العبارة؟ فيكون الخبر موضوعا ليستعمل في مقام حكاية ثبوت. وكذلك الجملة الثانية والإنشاء ليستعمل في قصد تحققه، أنكم شو نضيف؟ في مقام قصد تحققه، حتى يكون ليس جزءا ودخيلا في المستعمل فيه، وإنما في كيفية الاستعمال. هذا الوجه الثالث للتأمل، ما نطول به. الوجه الرابع للتأمل اللي هو الأهم، لعل كلمة فتأمل إشارة إلى إشكال وجواب. أما الإشكال شيخنا المصنف أنت في باب الحروف والأسماء جزمت وقلت بظرف قاطع إن نحو اللحاظ الآلي لا يكون دخيلا في المعنى الموضوع له اللفظ ولا المستعمل فيه، بل هو مستحيل للإشكالات التي أوردناها. يلزم أن يتعلق اللحاظ باللحاظ، ويلزم صيرورة المعنى ذهنيا لا يقع في الخارج، وهكذا. فقلت هناك كي نحو اللحاظ الآلي أو الاستقلالي يستحيل أن يؤخذ في المعنى الموضوع له أو المستعمل فيه، يستحيل، غير معقول، وإنما هو دخيل في كيفية الاستعمال أو شرط الواضع في الاستعمال. أما هنا في بابنا في باب الخبر والإنشاء فلماذا لم تجزم ولم تقطع؟ يعني لماذا لم تقل قصد الحكاية في الجملة الخبرية وقصد الإيجاز في الجملة الإنشائية؟ هذان القصدان يستحيل أن يكونا دخيلين في المعنى الموضوع له والمستعمل فيه. لماذا عبرت بكلمة لا يبعد؟ لأن كلمة لا يبعد ماذا تعني؟ تعني أن دخالة قصد الحكاية أو قصد الإيجاز
في معنى الجملة الخبرية أو الإنشائية. دخالة القصد في المعنى الموضوع له ليس بعيدا لكنه ممكن. يعني هو لم يجزم باستحالته، من قال لا يبعد. إذا دخالة القصد في المعنى ممكنة وإن كانت بعيدة، لكنها شنو؟ ممكنة. بينما في الأسماء والحروف قال دخالة القصد مستحيلة. ومن هنا يرد هذا الإشكال على الآخون: لماذا فرقت بين المقامين؟ هناك جزمت بالاستحالة وهنا قلت لا يبعد، أي أن الأمر ليس مستحيلا لكنه بعيد. الجواب إن الإشكالات والإيرادات والمحالات المترتبة على دخالة القصد في المعنى الحرفي لا تترتب هنا. لو افترضنا دخالة قصد الحكاية في الجملة الخبرية أو قصد الإيجاب في الجملة الإنشائية، فمثلا الاستحالة التي هناك التي تقول يتعلق القصد بالقصد كما شرحناه هنا لا تأتي. لحاظ اللحاظ قصد القصد هو نفس الشيء، لحاظ اللحاظ قلنا مستحيل هناك، لكن هنا لا يرد هذا. وذلك لأننا حتى لو جعلنا قصد الحكاية جزء المعنى الموضوع له اللفظ، فالمستعمل يقصد ويلحظ جملة بعت التي هي موضوعة لنسبة المادة إلى الفاعل بقصد الحكاية، حتى لو جعلنا قصد الحكاية جزء المعنى، مع ذلك لا يلزم تعلق القصد بالقصد واللحاظ باللحاظ. لماذا؟ دققوا يا إخواني، عندنا جملة بعت الخبرية وعندنا معناها، ونحن جعلنا القصد جزء المعنى لا جزء الجملة، جزء المعنى. زين، والمستعمل عند الاستعمال يلحظ ويقصد جملة بعت، فهو يقصد ويلحظ جملة بعت ويترتب عليها المعنى المقيد بالقصد، فهذا ليس قصدا للقصد ولا لحاظا لللحاظ، بخلاف المعنى الحرفي. إذا كان اللحاظ دخيلا في المعنى فهو يلحظ المعنى والمعنى فيه لحاظ فيلحظ اللحاظ، فتلك الاستحالة الثابتة هناك لا ترد هنا. لذلك دخالة اللحاظ هنا ليست مستحيلة بل هي ممكنة، لذلك لم يجزم بعدم الدخالة وإنما قال لا يبعد، لأن الدخالة ممكنة وليست مستحيلة، بخلاف في المعاني الحرفية فإن الدخالة مستحيلة. هذه 4 احتمالات في المراد من كلمة فتأمل. لا، نفس الشيء أنه المعنى ما قصد فليقصد. يعني الجملة الخبرية تستعمل في معنى قصد من قبل المتكلم اللي هو شنو؟ قصد الإخبار. وقصد الإخبار إخبار عن أي شيء؟ إخبار عن واقع خارجي، لا نقيد الواقع الخارجي بالقصد، وإنما قصد الإخبار عن الواقع الخارجي، هذا ليس فيه استحالة. الملحق الثاني فيما يتعلق بأسماء الإشارة والضمائر، يعني كان كلامنا لحد الآن في المعاني الحرفية، لأن معنى الجملة الخبرية والإنشائية أيضا من المعاني الحرفية، لأنه نسبة، والنسبة من المعاني
الحرفي. الآن ننتقل إلى الأسماء المشبهة بالحروف، الأسماء الملحقة بالحروف كأسماء الإشارة والضمائر والموصولات التي هي تشبه الحروف في افتقارها إلى غيرها. فنقول نفس الكلام الذي ذكرناه في المعاني الحرفية وفي الجملة الخبرية والإنشائية، نفس الكلام وين نقوله؟ في الأسماء، أسماء الإشارة والضمائر والموصولات. يعني الوضع عام والموضوع له عام والمستعمل فيه عام، والاختلاف من خارج الوضع، من خارج الموضوع له، توضيح ذلك. أما أسماء الإشارة مثلا كلمة هذا، فنقول لفظ هذا وضع للمفرد المذكر، لا مفرد مذكر، الكلي، لكلي المفرد المذكر، ليس شخصا، ليس معينا، ليس جزئيا. فجعلت ووضعت كلمة هذا في اللغة العربية لكلي المفرد المذكر. طبعا الحاضر أمامنا إن كان الأمر كذلك، إذا كان المعنى الموضوع له اللفظ هو كلي المفرد المذكر، فمن أين تأتي الخصوصية؟ الآن نحن بالوجدان نشعر يقول هذا يعني شنو؟ شيء مخصص وجزئي ومعين. الجواب هذه الخصوصية والجزئية جاءت من أمرين خارج المعنى الموضوع له اللفظ والمستعمل فيه، لأنها جاءت من الإشارة. كلمة هذا تستعمل للإشارة، والإشارة لا تتحقق إلا فيما لو كان شنو؟ المشار إليه مشخصا وجزئيا. فالمعنى الذي وضعت له الكلمة والذي استعملت فيه كلمة هذا هو معنى كلي، فالوضع عام والموضوع له عام والمستعمل فيه عام. أما التشخص فجاء من جهة الإشارة، فإن الإشارة تأدت إلى التشخص، لأن المشار إليه لا بد أن يكون جزئيا ومشخصا. هذا وين؟ في أسماء الإشارة. وهكذا بقية أسماء الإشارة. قال ثم إنه قد انقدح مما حققناه في بيان المعنى الحرفي أنه يمكن أن يقال إن المعنى الموضوع له والمستعمل فيه في مثل أسماء الإشارة والضمائر أيضا شنو؟ عام، يعني الوضع عام والموضوع له عام والمستعمل فيه عام. وأن تشخص من المستعمل فيه وتشخص المعنى إنما نشأ من قبل طور استعمالها. يعني شنو طور؟ يعني كيفية استعمالها، حيث أن استعمالها دائما يقترن بإشارة حسية أو بخطاب، يعني إشارة باليد أو بخطاب، وهذا يستلزم أن يكون المشار إليه مشخصا، لا أن الكلمة وضعت للمشخص والجزئي. أكو فرق بالمطلب، حيث إن أسماء الإشارة وضعت ليشار بها إلى معانيها. يشار بها إما بإشارة خارجية كاليد هذا الرجل، أو شنو بإشارة لفظية هذا الرجل، يعني باللسان. هذه الإشارة تكفي للتشخص، لا أنها جزء المعنى الموضوع له أو
المستعمل فيه. هذا وين؟ في أسماء الإشارة. أما في الضمائر، الضمائر على نوعين: ضمير الغائب مثل هو هي هما هم، وضمير الحاضر أنت أنت أنتما أنتم إلى آخره، نحن أنا. أما ضمير الغائب مثلا هو، فنفس الكلام في اسم الإشارة. يعني شو نقول؟ موضوع للمذكر الكلي الغائب هو، لكلي المذكر المفرد الغائب. أما التشخص من أين يأتي؟ من جهة أنك تشير إلى شخص معين. حينما تقول هو قائم يعني تشير إلى مثلا زيد، فالتشخص يأتي من الإشارة إلى شخص معين، حكاية عن شخص معين. لا فيه إشارة. الآن من أقول لك هو لم يحضر الدرس اليوم، يعني أقصد من؟ أقصد واحد أشير إلى شخص محدد. إشارة باللفظ ليست باليد طبعا، لأن احنا قلنا الإشارة مرة شنو باللفظ ومرة الإشارة باليد. هنا إشارة لسانية، هو يعني قاعد أشير إلى مفرد غائب، وإذا أشرت إلى مفرد غائب تشخص. هذا وين؟ في ضمير الغائب. أما ضمير الحاضر، ضمير الحاضر مثل أنت، أيضا التشخص والجزئية من طور الاستعمال وليس من الموضوع له أو المستعمل فيه. فأنت موضوع من؟ موضوع لكلي المخاطب المفرد المذكر، كلي المعنى كلي، الموضوع له والمستعمل فيه. أما التشخص فمن أين جاء؟ جاء من أمرين: الأمر الأول الإشارة، فإنني حينما أقول لك أنت فأنا أشير إلى وجود خارجي متشخص وجزئي، فهذه الإشارة تستلزم كون المشار إليه جزئيا. وثانيا هاي المخاطبة بين شخصين، يعني يوجد مخاطب ومخاطب، هذه أيضا تقتضي ماذا؟ أيضا تقتضي التشخص، لأنه لا يمكن أن يقع الخطاب لشخص مبهم، لابد أن يقع الخطاب لشخص محدد، وإلا كيف أتكلم مع شخص غير حاضر؟ يعني نفس الحضور في المجلس يقتضي التشخص. إذا ما قلناه في أسماء الإشارة يجري في الضمائر وزيادة. قال وكذا بعض الضمائر. يعني شنو بعض الضمائر؟ يعني كأسماء الإشارة اللي هي ضمائر الغائب مثل هو، يعني حال اسم الإشارة وضع للكل لكن نفهم الجزئي لأنه فيه إشارة إلى شخص محدد هو. زين. وكذا بعض الضمائر، فحالها حال أسماء الإشارة وهي ضمائر الغائب، وبعضها يعني بعض الضمائر فيه ما في أسماء الإشارة وزيادة اللي هي ضمائر وضمير المخاطب. يعني يريد يقول لك الضمائر نوعين، بعضها كأسماء الإشارة اللي هي ضمير الغائب، وبعضها مثل أسماء الإشارة وزيادة، يعني فيها خصوصيتان وليست خصوصية واحدة، وهي ضمير المخاطب، هم فيه إشارة وهم فيه خصوصية ثانية. وبعضها يعني بعض الضمائر وضعت ليخاطب به المعنى، فيكون المعنى جزئيا لخصوصيتين: الخصوصية الأولى الإشارة، الخصوصية الثانية الخطاب، فإن الخطاب يقتضي التشخص، بخلاف ضمير الغائب
فقط فيه الإشارة، لذلك قال وكذا بعض الضمائر نفس أسماء الإشارة ليس فيه إلا الإشارة، وبعض الضمائر فيه إشارة وفيه ليخاطب به المعنى. لذلك هو يقول والإشارة، الآن ينزع الأصل مصدر، أسماء الإشارة من أين جاء التشخص؟ من الإشارة. والتخاطب في الضمائر ضمير المخاطب أيضا يؤدي إلى التشخص، والإشارة والتخاطب يستدعيان التشخص الخارجي كما لا يخفى. ولذلك هذه الخصوصية والجزئية من أين جاءت؟ من التشخص، عفوا من الإشارة والتخاطب، لا أنها جزء المعنى الموضوع له اللفظ ولا المستعمل فيه. لذلك يقول نفس الكلام. فدعوى هذا مبتدئ خبره يعني، فدعوى أن المستعمل فيه أو الموضوع له في مثل هذا اللي هو اسم إشارة أو هو ضمير غائب، إياك ضمير مخاطب، المستعمل فيه والموضوع له إنما هو المفرد المذكر، يعني كل المفرد المذكر فهو كلي، وتشخصه إنما جاء من قبل الإشارة في أسماء الإشارة وفي ضمير الغائب، أو إضافة إلى الإشارة التخاطب كما في ضمائر المخاطب أنت وإياك، إنما جاء من قبل الإشارة أو التخاطب بهذه الألفاظ إليه. علما إليه يعني الإشارة إليه يعني إلى المفرد المذكر، المفرد المذكر، هذا هو الذي يؤدي إلى التشخص. فإن الإشارة أو التخاطب لا يكاد يكون إلا إلى الشخص، هذا في حال الإشارة يعني تشير إلى الشخص، أو معه هذا التخاطب. التخاطب لابد أن يكون معه شخص مخاطب جزئي مخاطب، وإن لم تشر له باليد. مخاطبة ومشار إليه، يعني التخاطب كل أكو إشارة. لا الآن ما نظرين للإشارة، الإشارة ناظرينها إلى الشخص، الإشارة إلى مشار إليه. لذلك هو جاب حرفين هنا، حرف إلى وكلمة معا اللي هو ظرف. طبعا شنو قال؟ فإن الإشارة أو التخاطب لا يكون إلا إلى الشخص المعين الجزئي، إلى الشخص، كما في حالة الإشارة الموجودة في ضمير الغائب والموجودة في ضمير المخاطب، إشارة إلى الشخص أو معه، يعني مو مع الإشارة، يعني مع التشخص، مع الشخص، مع التشخص كما في ضمير الغائب أو ضمير المخاطب. يعني إما يوجد تشخص ومشار إليه، وإما مع التشخص يعني مقارن للتشخص. فحينما نقول هو فهذا مع التشخص وليس إلى المشخص. زين، هذه الدعوة شنو خبرها؟ غير مجازفة. إذا نقول كل هذا التشخص والجزئية هو خارج المعنى الموضوع له اللفظ والمستعمل فيه، وإنما هو جاء من أمر خارجي اللي هو الإشارة أو التخاطب. فتلخص مما حققناه أن التشخص الناشئ من قبل الاستعمالات لا يوجب تشخص المستعمل فيه، يعني ليس دخيلا في المعنى الموضوع له أو المستعمل فيه. طبعا سواء كان تشخصا خارجيا كما في أسماء الإشارة. أسماء الإشارة شو يقول؟ هذا تشخص خارجي، والضمائر أيضا، أو كان التشخص ذهنيا كما في أسماء الأجناس والحروف ونحوهما من المعاني الكلية اللي تشخصها يكون باللحاظ الذهني. ففي كلتا الحالتين التشخص الخارجي
في أسماء الإشارة والضمائر أو التشخص الذهني عن طريق اللحاظ، هذا لا يؤدي إلى كون المعنى الموضوع له أو المستعمل فيه متشخصا، بل يبقى المعنى كليا والمستعمل فيه أيضا كلي. وإنما هذا التشخص في عالم الاستعمال خارج الموضوع له والمستعمل فيه، من غير فرق في ذلك أصلا بين الحروف وأسماء الأجناس، فالوضع عام والموضوع له عام والمستعمل فيه عام، والاختلاف في طور الاستعمال. ولعمري هذا واضح، الشيخ عفوا يقول هذا واضح جدا، ولذا يذكر شاهدا على المطلب نوضح إن شاء الله في الدرس القادم. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.